ማሕበር መምህራን ትግራይ ውዝፍ መሃያ 17 ኣዋርሕ ኣፈጻጽማ እቲ ውዝፍ መሃያ መልኪቱ ዝኸሰሰ ኸሲ ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ትግራይ ዝረአየ ኮይኑ ተኸሳሲ ሚኒስተር ገንዘብን ፋይናንስን ዘይተረኸበ እንትኾን ተኸሰስቲ ቢሮ ትልምን ፋይናንስን ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይን ገንዘብ የብልናን ብዝብል ምኽንያት ነቲ ዝተወሰነ ፍርዲ ከም ዘይተግበርዎ በጠበቆም ኣቢሎም ኣብቲ መገባእያ ገሊጾም። ተኸሰስቲ ቢሮ ትልምን ፋይናንስን ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይን ገንዘብ የብልናን ብዝብል ምኽንያት ነቲ ዝተወሰነ ፍርዲ ከም ዘይተግበርዎ ብጠበቆም ኣቢሎም ኣብቲ መገባእያ ገሊጾም። በዚ መሰረት ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ትግራይ ተኸሰስቲ ኣካላት መዓዝን ከመይን ነቲ ዝተወሰነ ፍርዲ ከም ዘተግብርዎ ንምስማዕን ውሳነ ንምሕላፍን ንሰነት 9/2017 ዓ.ም ተለዋጢ ቆጽሮ ሂብሎም። ዓቕሚ የብልኩም ሕዚ መዓዝ ክፍጸም بخمرك فتصم عاوز بلنا غيرهم كحزي وين وش تجورز بكم وين بيت فرق تأمن بكم قدماي كالأي سالسة أفصاصم تخصصتي عينة متأنن بزرزر قليتو بمسألة فتاوي سنة سرعة قطر 394 وس حدا وس كلتن نخارو تعزلوا زرزر ما فتصم هفتن مقبل قصره على تشعنتين اللان سلازي زرزر ما فتصم هفتي ناي فيدرال سيخون ناي كل سيخون أكاونتهم سيخون كالي نبرة سيخون ካብ ሞንጎ ጠበቃታትን ኣማኸርቲ ሕግን ማሕበር መምህራን ትግራይ ኣይተ ኣብርሃም ገብረወልድ ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ትግራይ ብዝወሰነ መሰረት መምህራን ውዝፍ መሃይኦም ክኽፈልን ልዕልነት ሕጊ ክረጋገፅን ይስራሕ ከም ዘሎ ይዛረቡ። መዓዝ ከም ንኸፍለ ይንፈልጥን ዓቕሚ የብልናን ዝብል ጥራሕ እዩ ሓሳብ ቀሪቡ ማለት እዩ። ንሕና ድማ መንግስቲ እዩ ክልቲኦም ግዝያዊ ምምሕዳር ይኹን ቢሮ ፋይናንስ እኹል ሃፍቲ ኣለዎም ናይዚ ክልል እዚ ሃፍቲ ዝወነኑ زمحدرو كله عقمي بيدهم زلوا بحلفتنا حمش ورحنا ممهران قديمهم استقبلوا ويو كاب فيدرال تقبلوا ويو حزقها فيدرال زمس ويو كونن فرد فتصم الله لعلنا تحقي أبز هاجر كله تقينوا الله خن بالحركينا بيت فرد أزوزو زي تكبر منجستي من مالت حدا خفالو تسير الله مالتي هفتن جنزبن هاللوم هفتن جنزبن يبلنا نيلوم ورزقن كنت حزن زي جبوناي من سرحتنيا مهيا هي كل من الصراحة نيا وانتقاني ما هي كنت حزي جبار بفلاي دم حزي كفتسم زجبار توصلنا وسنة سلسلة خنازي توصلنا وسنة دم كفتسم يزجبار مالتي أفتي خير كركر أفتت ما وظف ما هي ممهران استرخبو عبالات محبر ممهران تجري ممهران سمر بكلن لالتجبر مسكلن اتيس توصلنا فردي بهوتس كتجبر صويعهم تسميتنا أنت ينيرو كنفتسمينا بزيع على تزي كنفتسمينا زولي نيرو خمجات أم خوينجن توم تخصصت أكلات كفتسمو يكالون سلازه هز تخيدون نيتو لعلواي بيت فرد لك عقوم تزهرنا والثاني بو مسرت تجبره ونخجبر لنا إذا على تثبيت النينا مالتي كفتات محيزهم متيوم بزمان قد زي كنفتسمينا زي من قد زي كابزي نابزي جزي وهذا الناس بحال كاتم استسمع حساب يلا حج أبزي حج ساعات كريت لنا بستفل عليه ملكع جبرنا يمكا كونتات ساعات يزلوا تعالعون تفلالي مسرة المعات ندا سرحها الممبران ويمن تتغلى لما سرحتني زخون سرحتنيو نايم مخفال عامي يبليني الكاس تفلالي مهناتات مؤمات أنا تخكلي لي وصدوني سلازي زيونينا في حق خمس الناس خاله